سلام. بمناسبة دخول فصل الشتاء، وأكتر حاجة بتصيب الأطفال في الشتاء اللي هي السعال، الكحة اللي ما بتخلوش يعرف ينام بالليل. في دراسة نشرت عام 2007 و2013 و2014 إن عسل الحنطة السوداء من أفضل الأشياء اللي موجودة ومتوفرة، اللي بتقلل السعال وبتساعد على النوم والاسترخاء بالليل. الأطفال من سن سنة ل 15 سنة بمعدل 2.5 ملي من العسل يوميا. حفظنا الله وإياكم. سلام.